بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بتلاميذ السنة الثالثة إعدادي في حل واحد جوج ديال التمارين من الموحدات الجهوية السابقة في درس فيكتور ترانسلاسيون. المتجهات والإزاحة. التمرين الأول من جهة كازا سنة 2015 والتمرين الثاني من جهة طنجة سنة 2015. دونك نبداو بالتمرين الأول. ABC est un triangle. دونك نرسمو مثلث ABC. B, C. T est la translation du vecteur BC. الإزاحة اللي كتحول B ل C, qui transforme B en C, ou là de vecteur BC. D est l'image de A par la translation T. Alors هنا خص واحد المسألة تضبط. غير يقول لك نقطة صورة نقطة بالإزاحة T اللي المتجهة ديالها BC مباشرة خصك تجي تكتب واحد الفيكتور كيساوي واحد الفيكتور. اش كتجي كدير؟ كتقول on a D est l'image de 1 par la translation T. Donc le vecteur de translation كنحطو هنايا BC. شوف الفيكتور ديال الترانسلاسيون كنحطو هنايا وكنجي هنايا كنبدا بالنقطة عاد الصورة. شكون هي النقطة؟ هي A. وشكون الصورة ديالها؟ هي D. دونك ديما كتبدا بالعكس. شتيها A D. ما ديرش هي D A. كاين اللي كيدير D A وكيغلط. A D. إذا A D كتساوي B C. إذا حنا حولنا هاد الجملة هادي أن D هي صورة A بلا ترانسلاسيون T حولناها تساوي متجهتين. هادي كنعرفو نديروها. إلا عندي المتجه B C هنا فباش تساويها المتجه A D خص A D تجي هنا. إذا كنكمل ان باراليلوغرام. كنكمل متوازي اضلاع. شنو هذا يرسم دابا متوازي اضلاع؟ هذه هي النقطة دي. إذا المتجهة A D كتساوي المتجهة B C لأن عندهم لا ميم ديريكسيون. المستقيم B C كيوازي المستقيم A D وعندهم لو ميم سونس. B C دو B vers C يعني غادي في هذا المنحى هذا و A D دو A vers D غادي في هذا المنحى هذا. إذا بجوجهم عندهم نفس المنحى. بجوجهم كيمشيو في نفس ما نقولش الاتجاه باش ما تدوخوش. نفس المنحى كيشوفوا في نفس الجهة. الثالثة أن المسافة AD كتساوي المسافة BC. إذا لي نورم إيغو. إذا تحققوا ثلاثة الشروط باش تكون متجهة كتساوي متجه. مزيان. شي درت هادشي قبل ما نشوف الأسئلة أصلا. هادشي خصك ديرو في الوسخ عندك قبل ما تشوف الأسئلة وراه نحتاجو أصلا من بعد. E est un point tel que A est le milieu de DE. يكون A هو منتصف القطعة DE. إذا باش يكون A هو منتصف القطعة DE خصها تكون هنايا. غنطول هاد المستقيم هذا والنقطة E هي هادي باش تكون هاد لا ديستونس كتساوي هاد لا ديستونس. وأصلا عندي هاد لا ديستونس كتساوي هاد لا ديستونس لأن هذا قلنا باراليلوغرام خص يكون هادو متساويين. إذا هادي هي النقطة E بحيث A لو ميليو دو DE. ألوغ شنو الفائدة ديال هادو كتحتاجهم فاش كتجي للبرهان. كتجي كتبغي تبين شي حاجة كتشوف هاد المسافة قد هاد المسافة قد هاد المسافة يمكن نحتاجها مزيان. وعندي هاد المسافة كتساوي هاد المسافة لأن قلنا باراليلوغرام. زيد السؤال الأول montrer que A est l'image de E par T. A هي الصورة ديال E بالإزاحة BC. باش تبين بأن نقطة صورة نقطة بالإزاحة T المتجه ديالها BC يعني خصك تبين الفيكتور BC كيساوي الفيكتور E A لأن قلنا A هي ليماج. إذا كنبدا بالنقطة E E A كتساوي BC معناها أن A هو ليماج ديال E. إذا غنحولو السؤال غنقولو montrons que E A est égal à BC. كيفاش دابا نبينو E A كتساوي BC؟ هانتوما لاحظتوا واحد المسألة اللي قلت لكم بأن هاد المسافات متساويين غينفعوني في البرهان. واش تي راه E A كتساوي BC هاد المسألة غتنفعني في البرهان. هذاك الشيء اللي مثلت تما غيوضح لي كيفاش نبرهن. إذا نجي on A D كتساوي BC هادي ديجا بيناها. خصني نبين دابا بأن A D كتساوي E A لأن لا A D ساوات BC و A D ساوات O A. إذا E A كتساوي حتى هي BC وهادشي اللي باغيين نبينو.
إذا دابا كيفاش نبينو بأن A D كتساوي E A؟ من المعطى أن A le milieu de DE et on a A est le milieu de DE. Donc, AD est égal à EA. ديما نتأكد من لو سونس. لا ديريكسيون راه باينة، حيت جاو في نفس المستقيم، والمسافة راه باينة، هادي راه كتساوي هادي لأن A لي ميليو ديال أو دي. يعني نتأكد من لو سونس باش ما تغلطش. EA غادا في هاد لو سونس، AD غادا في هاد لو سونس. إذا لي فيكتور سون إيغو. نجي نسمي هادي 1 ونسمي هادي 2. نقول 2 1 et 2, on conclut que BC كتساوي EA ou bien EA كتساوي BC. Alors, A est l'image de E par la translation T. La translation T. Vas-y. Deuxième question. Donnez l'image de la droite BE par la translation T. بغينا l'image ديال هذا المستقيم هذا BE. L'image de cette droite par la translation de vecteur BC. Et غير يعطيك l'image ديال une droite خصك l'image ديال جوج ديال لي بوين كينتميو لا دروات. وشكون هما لي دو بوين اللي كينتميو لا دروات اللي نخدم بهم هنا؟ هما لو بوين بي لو بوين او. عندي بي كينتمي لا دروات بي او و او كينتمي لا دروات بي او. اذا نلقى ليماج ديال بي ونلقى ليماج ديال او، ودوك لي دو زيماج غيكونوا كينتميو ليماج ديال بي او. اذا نجيو 2 on a A et l'image de E par la translation T. نجبنا هذه هاي يلا بيناها à l'image de E par la translation T. Et C est l'image de B par la translation T. نجبتها هذه لأن الفيكتور ترانسلاسيون هو BC. إذا بالضرورة أن C l'image ديال B. عقلوا على هذه. إلا عندك الفيكتور ترانسلاسيون هو BC، إذا الثانية هي ليماج ديال الأولى بديك لا ترانسلاسيون. لو قلت لكم مثلا عندنا اون ترانسلاسيون دو فيكتور AB، إذا B هي ليماج ديال A بديك لا ترانسلاسيون. مزيان. إذا A ليماج ديال E و C ليماج ديال B. دونك لا droite AC، genre AC هي ليماج ديال لا droite BE. كناخد لي دو زيماج غيكونوا هي لا droite اللي هي ليماج ديال la droite اللي مكونه من هاد لي دو بوين عاوتاني. اذا دونك لا droite AC est l'image de la droite BC par je m'excuse BE par la translation T. هكذا نكونو سالينا التمرين الأول. نمسح السبورة باش نبداو نجاوب على التمرين الثاني إن شاء الله. التمرين الثاني كيقول ABCD est un rectangle de centre O. ها هو ABCD un rectangle de centre O، يعني يديرونا كيتلاقاو O. إذا A B C D de centre O. tel que AB كتساوي 3 سنتيمتر و AD كتساوي 4 سنتيمتر. نتوما خصكم تحسبوهم. غير باش نضبط المسائل هنا AB هو الصغير. إذا هذا غادي هو AD، هذا هو AB. AB فيه 3 و AD فيه 4. إذا حتى هنا 3 وهنا 4. Alors T est la translation de vecteur AC. الإزاحة للمتجهة ديالها هي
AC التي تحول A إلى C qui transforme A en C. Tracer B', l'image de B à la translation T. إذا كيما درنا في l'exercice الأول قبل ما تبغي تصل أول حاجة غير يقول لك l'image ديال B بلا translation T كتجيك دي فيكتور كيساوي فيكتور وكتكتبها. دونك on a B. هنا غندير واحد شوية ديال الرموز ما نبقاش نكتب ديك الجملة في الأول كنت كنكتب ديك الجملة دابا نستعمل شوية الرموز. T ديال B كتساوي B'. l'image ديال B بلا ترانسلاسيون T هي B'. الوغ غنحتاج نهبط لأن الرسم غيكون لتحت هنا فخصني نمسح شوية ونهبط لتحت. نبدا نجاوب هنا. on a T ديال B كتساوي B'. دونك النقطة صوتها كتساوي الفيكتور ديال لا ترانسلاسيون اللي هو AC. إذا AC كيساوي B غتجيني لتحت. غنكمل ان باراليلوغرام كوم سا. هاد لو بوين هذا هو B'. دابا هذا ان باراليلوغرام AC B'. est un parallélogramme. وباش نضبطوا المسائل هادي كتساوي هادي كتساوي AC وهادي كتساوي هادي. AB كتساوي CB'. Montrer que C est le milieu de B', D'. C المنتصف ديال B', D ماشي D'. الوغ نكملو دابا في الريكتونغل. عندي هذا كيساوي هذا وعندي هذا كيساوي هذا. فالملاحظة الأولى أن هاد السيغمو هذا كيساوي هاد السيغمو هذا وهاد السيغمو هذا كيساوي هاد السيغمو هذا. إذا ما بين هذا وهذا غيكونوا إيكوال. نتوما لاحظوا راه فيهم نفس العلامة قلت لكم هادي كتنفع. إذا ما بين أن السي هو الميليو ديال B', D. دابا خصنا نبينوها. الوغ on a AB est égal à DC. Le vecteur AB كيساوي le vecteur DC. علاش؟ car A, B, C, D est un rectangle. Et on sait que les côtés opposés dans un rectangle sont égaux. ضلعان متقابلان في المستطيل متقايسان. إذن AB كتساوي DC. ضلعان متقابلان وتا الفيكتور كيكونوا متساويين. ماشي غير ضلعان متقابلين يعني بالمسافة. تا الفيكتور AB كيساوي الفيكتور DC. لأن ABCD est un rectangle. Donc c'est un parallélogramme. وفي الباراليلوغرام هاد الفيكتور كيساوي هاد الفيكتور هذا. مزيان هذه الأولى غنسميها 1. Et on a AC كيساوي B'. ياك هذه عندي هاي. Et on a AC est égal à B'. Alors AC B' est un parallélogramme. قلنا هادي قلنا بأن هذا متوازي الأضلاع AC B' متوازي الأضلاع لأن AC كتساوي B'. بما أنه متوازي الأضلاع إذا الفيكتور AB غيساوي الفيكتور CB'. alors AB est égal à CB'. ونسمي هادي 2. نجي هنا 2 1 et 2. On conclut que AB كاين هنا و AB كاين هنا. إذا DC كتساوي CB'. إذا DC est égal à CB'. DC est égal à CB'. Donc C est le milieu de B', D. Donc C est le milieu de B', D. هادشي يطلبو منا في السؤال الأول. السؤال الثاني montrer que C. هذا هو السؤال الثاني. السؤال الأول هو الإنشاء. هنا سؤال ثاني. دابا سؤال ثالث. Alors السؤال الثالث والأخير قالك C est le cercle de centre O et qui passe. Je m'excuse. هنا de centre A. C est le cercle de centre A et qui passe par O. De centre A et qui passe par O.
إذا بغينا نرسمو لو سيركل نحاول نقدو قبلوها. هذا هو السيركل سي باش يبان لكم. وما طلبوش منا اصلا الانشاء ولكن نرسم غير باش تخيل كيفاش غيجي الشكل. قال لك دوني سي بريم ليماج دو سي بار لا ترانسلاسيون تي. بغينا الصوره ديال ان سيركل، غير يطلب منك الصوره ديال ان سيركل كدير الصوره ديال لو سونتر ديال السيركل. وشكون هو لو سونتر ديال السيركل؟ هو ا. شكون هي ليماج ديال ا بلا ترانسلاسيون دو فيكتور ا سي؟ هي سي. هادشي كنجي كنقول الوغ اون ا تي ديال A est égal à C. إذا الصورة ديال المركز A هو C. إذا C هو المركز ديال الصورة. قلب معايا، إلا عندي A هو مركز هاد الدائرة، إلا بغيت الصورة ديال هاد الدائرة هادي خصني الصورة ديال المركز. الصورة ديال المركز قلنا هو C. إذا C هو المركز ديال الصورة ديال هاد الدائرة هادي. مزيان. وشحال الشعاع باش نرسمها؟ الشعاع كيساوي الشعاع. إذا AO هو الشعاع هنا. إذا سي أو غيكون هو الشعاع، لأن المسافة أ أو كتساوي المسافة سي أو. أو راه هو الميليو ديال أ سي. Et on sait que la translation conserve les distances. Alors R ديال C غيساوي R ديال C prime. Donc l'image donc C prime يتسمى C prime دابا. Donc C prime l'image de C par T et le cercle de centre C, on va dire le centre A, et de rayon CO, car CO est égal à AO. Il y a le rayon CO qui s'appelle le rayon AO, parce qu'on a un rectangle. ABCD est un rectangle. إذا كنتمنى الشرح يكون واضح، ونشوفكم إن شاء الله في تصحيح تمارين أخرى باش إن شاء الله نوجدوكم لهاد الجهة اللي جاي إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.